مرحبا اصدقائي، رجعنا وياكم فيديو جديد من شركة ام القرى للعقار في تركيا سامسون. معاكم اخوكم يعقوب الراشد. اليوم الفيديو مالنا مختلف، كثير من متابعينا واصدقائنا الاعزاء طلبوا من عندنا شقق بحجم اكبر من ناحية المساحة ومن ناحية عدد الغرف. اليوم شقتنا دوبلكس 6+1، يعني 6 غرف ومطبخ وصحيات اجلكم الله. شقتنا اليوم في قضاء اتاكوم في يني محله. البناية متكونة من 8 طوابق، الشقة بالطابق الثامن. واجهة بحرية جدا جميلة، عمر البناء 4 سنوات. خلوكم ويانا حتى نشوف تفاصيل الشقة. أصدقائي، هذه هي بنايتنا وشقتنا إن شاء الله الطابق الأخير دوبلكس مثل ما قلنا. هذه هي المساحة اللي تابعة للبناية، parking سيارات مثل ما جاي تشوفون، güvenlik كاميرا موجودة، كاميرا المراقبة موجودة. وهذه هي المنطقة، هذه المنطقة، هذا هو الشارع العام، هذا هو الشارع العام مقابلنا. هسه خلونا ندخل نشوف تفاصيل الشقة والبناية. هذا هو المصعد مقابلنا. هنا طبعا راح يكون الدرج. أصدقائي، هسه احنا بالطابق الثامن، وهذا هو درج البناية، وهذه هي شقتنا. وهنا عندنا طبعا acil çıkış، يعني خروج للطوارئ. هذه هي الشقة مثل ما جاي تشوفونها. هسه احنا بالطابق الثامن، وهنا عندنا الدوبلكس راح نصعد ان شاء الله. مقابلنا راح تكون عندنا دولاب للألبسة. هذا هو جهاز المراقبة، فتح الباب. هنا على ايدنا اليمنى راح يكون عندنا الصالون، هذا هو الصالون. الصالون طبعا موجودة بالبالكون راح نشوفه. هذا هو الصالون، وهذه هي بلكونة الصالون. هنا عندنا طبعا المطبخ راح نشوفه هسه. هذا هو البالكون مغلف مثل ما جاي تشوفونه. هذه هي البناية المقابلنا والمنظر البحر مثل ما جاي تشوفونه. البالكون مشترك بين الغرفة والمطبخ والصالون. هذا هو المطبخ مقابلنا، هذا هو الطباخ السيستمي الكامل، الفرن والطباخ والساحبة. هسه نجي إلى هذه الغرفة، هذه هي الغرفة الأولى، وهنا عندنا المطبخ، وهنا عندنا الصالون. هنا على يدنا يسرى راح يكون البانيو. مقابل البانيو أيضا غرفة نوم. وهنا غرفة النوم الثانية. يعني حاليا 3 غرف وصالة ومطبخ بالطابق الأول. هذه هي البالكون. هنا طبعا عندنا راح يسوي لها حجر ديكور جديد، يعني الصبغ طايح مثل ما جاي تشوفونه. هذه هي البالكون مغلفة بجام والبنايات اللي مقابلنا. طبعا هذه غرفة. النوم، وهذا هو ال shower. هذا هو الماستر. راح نصعد فوق هسه الطابق الثاني، يعني الطابق الثامن. قصينا الطابق الأول، حاليا بالطابق الثاني. هذا هو الدوبلكس. هنا راح يكون عندنا هاي الغرفة الأولى، وهذا مقابلنا السطح. المنظر مقابلكم مثل ما جاي تشوفون. السطح كلش كبير. هذا هو المنظر البحري. هنا عندنا الغرفة الثانية، هذه هي غرفة النوم الثانية. هنا غرفة بس مستخدمينها كمخزن، هذه هم غرفة مستخدمينها كمخزن. هنا عندنا حمام السباحة، هذا هو الحمام، وبصفه راح يكون تواليت، وهنا راح يكون عندنا السطح اللي تابع للبناية. هذا هو السطح، وهذه هي المنطقة مقابلكم. وهذا هو المنظر البحري مثل ما جاي تشوفون. خلوكم ويانا حتى نشوف باقي تفاصيل الشقة. أصدقائي، مثل ما شفنا وياكم تفاصيل الشقة، خلونا نجي هسه إلى سعرها. سعر هذه الشقة بالليرة التركية 740 ألف ليرة تركية، أي ما يعادل بالدولار الأمريكي 93 ألف دولار أمريكي. هذا السعر إن شاء الله قابل للتفاوض. مثل ما شفناها الشقة قريبة على جميع الخدمات، بالطابق الثامن، المصعد موجود، otopark للسيارات موجود، كاميرات مراقبة موجودة، عمر البناء 4 سنوات. لا تنسون متابعتنا لتصلكم باقي عروضنا. مع السلامة.